محبي دجاج كنتاكي، حبيت نودكم بالوصفة ذي، صدقوني أحسن من اللي تشروه من برا. 150 مليلتر حليب، مغرفة متوسطة خل، حطوا الفاح اللي تحبوا تفوحوا به الكل، شوية ملح، نخلط مليح ونزيد 6 مغارف كبار فرينة وعظمة. خذيت صدر الدجاج قصيته شرائح جويده كيما شفتوا وحطيته في الخليط هذاك، يلزم يبات ليلة كاملة في الفريجدير ولا اقل حاجة 4 سوايع. هنا حطيت فرينه، مغرفه كبيرة نشا، شوية ملح، واحدة خميره جاتو، وحطيت 3 ولا 4 مغارف كبار chapelure. حطوا الفاح اللي تحبوا تفوحوا به الكل. وتوا ناخذوا كشرائح متاع الدجاج بعد ما شربوا الفاح متاعهم بالقدا، نحطهم في الفرينة، نغلفهم مليح مليح، من بعد ننفضهم ونكمل الكلهم بنفس الطريقة، ومن بعد باش نقليهم في زيت سخون. بالنسبة للخليط متاع الفرينة وال chapelure راهو حسب الحاجة وحسب كمية الدجاج اللي باش تستحقوها، تنجموا تخلطوا زاده شوية فرينه وشوية chapelure كيما تحبوا. بعد ما نقلي.